لازم هي تتعذب، مو ذنبها. أنا جاهز أعمل أي شيء لحتى تتحسن. وإذا ساروني هلا بتتحسن، أنا اللي راح أكون مسؤول عن إنقاذ ابنها. ما بدي شيء من هالدنيا غير إنه هي تتحسن وترجع لوعيها. هالبنت ما بتستاهل، لازم تفيق من غيبوبتها بسرعة، لازم لازم. انتوا جهزتوا كل شيء؟ ايه دكتورة. انتبهي.